السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا سيدي الله يا وبركاته. شفيعي يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. ما تنسوش بقى تحطوا له لايك كده ودعوة حلوة من قلوبكم. وشكرا جدا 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 على كل اللي سأل عني وبعت لي، سأل عني في اي مكان، على واتس، بره الواتس، شافني كده. كل اللي سأل عني شكرا جدا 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 ليكم. ربنا يكبر خواطركم جميعا ويحقق لكم كل اللي بتتمنوه. اللهم امين يا رب العالمين. ربنا ينصر اخواتنا في غزه وفلسطين، ربنا يرحم موتانا وموتى المسلمين اجمعين. اللهم امين يا رب العالمين. ربنا يصبر كل ام وكل اخ وكل عزيز غالي احنا افتقدناه. ربنا يرحمهم ويصبرنا جميعا على فراقهم. اللهم امين يا رب العالمين. متنسوش تحطوا لي لايك، اللايك يا حبايبي ودعوه حلوه من قلوبكم بتيسير الاحوال. وانا انتوا وحشتوني بجد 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 بجد. مفتقده، بصوا مفتقده حاجه كبيره جدا. بس معلش وما اقدرش اغيب عنكم اكتر من كده. بحبكم في الله، ربنا يديمكم نعمه في حياتي. ما تنسوش تحطوا لي لايك ودعوه حلوه من قلوبكم. والله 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 غصب عني، فما تزعلوش مني، حقكم عليا ان انا غبت ومش هغيب. وبصوا ادعوا لي كده اقبض بقى، وعشان بصوا استقر بقى ان انا انزل كل يوم، يوم بيومه كده. ان انا مطنشه يا حبيبي ان انا ما بقبضش، وان انا ما بنزل فيديو. يعني في اخر فيديو منزلاه جايب 220 مشاهده، مش مشاهدات خالص. فربنا يكرمني كده. وشكرا جدا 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 على كل اخت واخ دخلوا عندي، من عند سموره مرات اخويا، من عند اي سمسمه، من عند اي حد. انتوا شرف ليا على دماغي من فوق. وشكرا 5000 اخ واخت. وشكرا جدا جدا جدا. بشكركم جدا يا رب. اللهم امين يا رب العالمين. ما يبقى 5 يبقوا 100 ألف، يبقوا 50 ألف. انا بصوا انا راضيه بالقليل برضه طول عمري. بالقليل انا راضيه. يبقى معايا 50 ألف، 100 ألف، فضل ونعمه من الله. ربنا يكرمني يا رب. انا بقالي 3 سنين، فيبقى يا رب اللهم امين يا رب. ما يبقى ما اكون في، يعني يكون في القناه بقالي 4 سنين، يبقى حققت اللي في بالي انا وانتوا كل المسلمين اجمعين. ربنا يرزقنا كل اللي بنتمناه. اللهم امين يا رب العالمين. ويحقق لنا كل حاجه حلوه. اللهم امين يا رب العالمين. ننجح اولادنا واولاد المسلمين الثانويه العامه، وكل طالب وطالبه. اللهم امين يا رب العالمين. طبعا دي يوم الجمعه يا حبايبي. اولادي طلبوا المحشي مني. بصوا انا النفسيه يعني تحت الصفر، بس مش عايزه اديكوا طاقه سلبيه ولا اي حاجه. مش عايزه ازعلكم، مش كده يعني. فانا تعبي او كشفي او اشاعاتي او الحاجات دي، انا نفسيتي مش حلوه جدا. فبصراحه يعني ادعوا لي كده. ربنا يشفينا ويشفي كل مريض وما يضرنا ابدا، وان احنا اللي نربي اولادنا. اللهم امين يا رب العالمين. ونفرح بيهم، وبعد كده مش عايزين حاجه من الدنيا تاني. اللهم امين يا رب العالمين. طبعا الام دي كل حاجه في البيت يا حبايبي. ماتت الام، مات كل حاجه حلوه في حياه الناس. او ماتت كل حاجه حلوه في حياه كل بنت، كل ابن. بصوا الام بالنسبه للبنات ده حاجه كبيره جدا جدا. الام ماتت في قلب البيت، كل حاجه اتدمرت. بنفتقد حاجة غالية جدا جدا جدا. أصعب من موت الأب بكتير بكتير. الأب برضه هو الظهر والسند، بس الأم هي جدران البيت، هي اللي بتحافظ على بيتها وأولادها، وهي اللي بتحافظ على البيت ومش بتتجوز تاني. قليل جدا اللي بيتجوز، بس ربنا يخلينا لأولادنا ونربيهم ونفرح بيهم ويخلي حبايبنا. اللهم امين يا رب العالمين. ما تنسوش تحطوا لي لايك، اللايك يا حبايبي بفكركم بيه تاني. ودعواتكم الحلوه ليا بصلاح الحال. وربنا يشفيني ويشفي كل مريض ويشفي بصوا ويشفي جميع يعني جميع المسلمين. اللهم امين يا رب العالمين. مسيحي ومسلم، اللهم امين يا رب العالمين. طبعا انا قعدت كده قعدتي، وطبعا جبت حلتي وقلت اما اعمل المحشي. طبعا قاعد جنبي ريان وسفيان، وعمال بصوا يعني ريان بيعمل له قلوظات كده، وريان بصوا حاجه. فربنا يهدي اولادنا واولادكم يا رب. اللهم امين. ولا يتحرق قلوبنا عليهم ابدا. اللهم امين يا رب العالمين. عمال بيلعب في سفيان، في سوف اخوه، وعمال هاشتك فيه كده، وعمال بقى عمال رايح جاي رايح جاي رايح جاي. عنده فرط حركه بطريقه فظيعه. فربنا يهديه ويهدي اولادنا يا رب. اللهم امين. واولادنا واولاد المسلمين اجمعين وامه محمد. اللهم امين يا امين.
طبعا رغيت معاكم كتير، وحشتوني. اخكم ايه، يا رب دايما تكونوا بخير يا رب، في احلى في احسن حال وفي احلى مناصب، اللهم امين يا رب العالمين، واعلى مناصب كده، ودايما تبقوا في فرح وسعادة يا رب، وما يدخل على بيوت المسلمين ولا أمة محمد الغم ولا الهم، اللهم امين يا رب العالمين. طبعا المحشي اتحشى والمحشي اتطبخ. طبعا انا بسقيه شوربه، وبعد كده حمرت الفرخه، كنت حاطه فرخه على البوتاجاز. وتعالوا بقى اتفضلوا معانا محشي. بصوا، ولا كلمه ولا كلمه كده، المحشي بتاعي بسم الله ما شاء الله، كان محشي سلق. كان عندي كده شويه سلق في الفريزر، طلعتهم. راح بتقول لكم كل ما ببص ما بعمل محشي بعمل حاجه، تقول لي تسلم ايديك يا ماما. جميل، تسلم ايدك يا ماما، الحمد لله يا رب والشكر لله. مش هقول لكم كده يعني، حتى لو الشكل السفرة مش قد كده، بس الاكل طعم الاكل تحفة، الحمد لله، بنظافة وحاجة حلوة. وتعالوا اتفضلوا معانا كده، والله العظيم تشرفونا. طبعا حلة المحشي دي قعدت عندي يومين، وفضل اليوم التالت كمان. يعني مش هقول لكم على طعامة المحشي وحلاوة المحشي. طبعا ايه الكركبة اللي انت عاملاها دي يا ام رهف؟ والله يا حبايبي انا ابو رهف قال جاي، بقول جاي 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 الخميس، جاي الاربع، جاي. هو غصب عنه عشان الحجز كان غالي جدا جدا قبل العيد. فطبعا انا شلت بقى ايه، اتحمست بقى وطلعت الحاجات دي طبعا فوق السطح، وصورت معاكم، والحاجات دي كلها شمستها، والمراتب وكله. فطبعا الركنيه هتتلحوس من الولاد، فجبت عليها ايه طقمة اطفال كده مش لازمين عندي، يعني مش بفرشهم، صغيرين اصلا. فجبتهم كده يا حبايبي عشان احافظ على الركنيه، واحافظ على الفرشه اللي ايه، اللي تحت. فجبت الحاجات دي كده، طقم سرير هنا وطقمين سرير هنا. وطبعا دي برضو فرشه هنا برضو كده بننام عليها، عشان احنا ما بننامش في الاوض خالص. فعشان الحر يا حبايبي حاجه صعبه جدا جدا جدا. وطبعا زي ما بيقولوا حصيره الصيف واسعه جدا. فطبعا ده امبارح برضو كنت محتارة على الغدا جدا جدا، فمحتارة اعمل ايه. فكان نفسي بصراحة من زمان في صينية فراخ في صينية فراخ بطاطس، يعني فراخ في البطاطس، اعملها بطاطس كده يا حبايبي ببصل طبعا. آه، بظبطها كده اخر يعني، بصوا بظبطها يعني، وبتبقى بقى طعم بقى، بصوا ما اقولكوش احسن من الفرخه اللي بتعملها في شوربه بتسلقيها يعني. بتبقى حلوه جدا جدا جدا، وطعمها حلو قوي. لو عندك كوسه حطي. بصراحه مكان ما عنديش، وما بكون عندي كوسه انا بحطها والله العظيم. بتبقى كوسه كده مع البطاطس كده مع البصل كده، ني في ني، وكله شرايح كده يعني طرنشات كده، رقيقه معاكي، وترققي برضو البصل عشان يستوي معاكي ويبقى حلو خالص على قد ما تقدري. ده بيبقى بصوا الحاجة اللي في قلب الفرخة، يعني زي البطاطس وزي الكوسة والبصل والحاجات دي، بتبقى. انا بصراحة جربت الفلفل، ان انا احط فلفل، بس ما عجبنيش طعم الفلفل في الخضار بصراحة، يعني مش عارفة. آه مش عارفة يعني ما حبيتوش. فالمهم انا كان المتاح عندي بطاطس، وكان عندي البطاطس هي اللي موجوده، ما فيش كوسه. ما يكون في كوسه بتحطها كمان بتدي معاكي طعم حلو جدا. طبعا عم هما كان الولاد يجيبوا، كان ناقصني بهارات من الدكان. قلت اما ايه اولع الرز كده، اطبخ اعمل رز بشعريه جنب صينيه انا بصوا انا كنت بعشق حاجه اسمها رز بشعريه جنب الفراخ، جنب اللحمه بصراحه يعني. قليل جدا جدا ممكن اعمل رز ابيض بصراحه يا حبايبي، ما اضحكش عليكم. فبحب الرز بشعريه جدا جدا جنب الفراخ، جنب الحاجات اللي هي الايه، اللحوم بصراحه يعني. رز وشوربه طبيخ اي حاجه، بحب الرز بشعريه. طبعا جبت بقى ايه، الولاد جابوا له بهارات من الدكان كانت ناقصاني. وجبت بقى ايه، قلبت قلب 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 كده البطاطس مع البصل مع البهارات مع الملح كله كده مع بعضه. ونيجي تاني نحط بقى ايه، الطماطم كانت مفرومة في الخلاط، فرم ناعم مفرومة ومتصفية كمان. انا بحب اصفيها يا حبايبي طماطم الفراخ يعني، اي جميع الطماطم اي حاجة مسبكات، هي الطماطم بحب اصفيها بصراحة، الا طماطم المحشي هي اللي ما بتصفاش. وبرضو بنعمها كده تنعيم برضو حلو، وايه ونعمل منها المحشي. طبعا كان عندي مستكة، فردت كده كام حباية في كل جنب كده، وجبت كمان مرق يعني مكعب مرقة. دي المستكة حبايبي، لا ده حبهان، قصدي حبهان يا حبايبي مش مستكة.
برضك بتديكي طعم حلو جدا. ورق لورا ومكعب مرقه، حبه تحطي حبه مش حبه براحتك يعني. انا حطيت مكعب واحد. وجبت بقى ايه ورق لورا كده حبايبي برضو، وحطيته كده في قلب اللي بتاع، وحطيت ملح كمان فوق برضو، لازم كله يبقى متطعم كده. ورشيت شوية زيت فعلى الوش كده، وغطست بقى الورق اللورا كده والحبهان، وكله كده ايه تمام، وفضل ونعمة من الله. طبعا صينية الفراخ الجميلة التحفة طلعت، وريحتها كانت قلب الشارع وقلب الدنيا. كنت الرز بقى استوى والكهرباء كانت قاطعة، طلعنا بقى ناكل في البلكونة. زي ما انتوا شايفين كده حبايبي، انا باديها وش يعني بصوا، وهي في قلب الصينيه بديها وش، وارجع تاني اقلبها الوش التاني، بتاخد من يمتين يعني الوش الحلو ده، الوش الجميل ده. فطبعا رفعت بتقول لكم ما تنسوش اللايك، الاكل طعمه جميل جدا. وتعالوا اتفضلوا معانا، فضل ونعمه من الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.